تمام بليق للمرة الأولى بحاكم محافظ بيروت زياد شبيب. أنت عم بتغطي بعض الفساد. جايبتي الخاصة من معاشي أكيد حقي، ما حدا له معي. مش حان الوقت إنه يشيلوك من محافظة بيروت؟ حبيبي اللي حطني هو وحده بيشيلني. فتح ملفات. شو عملت لي من كهرباء، من مي، من طرقات؟ ما إلي دين. بلا تشفير، الأربعاء 9:30 المساء على الجديد.